السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو غادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3 من دوفوار سيرفيي نيميرو 2 بوغ لي طرون كومان سيونس. فايت درت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 1 على شكل 3 تاع لي فيديو، ودرت معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 2، ودابا غندوز معكم ليكزيرسيس 3. وفي لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 4. وهاد ليكزيرسيس 4 راه هو ليكزيرسيس 3 في لي زيكزيرسيس تاع لا دروات دو لو بلان. مزيان، نبدا معكم في لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس 3. دونك عطاونا سوا اكس يكراك دو ريال، عطاونا اكس ابارتي لانترفال فيرمي موان زان 3، وعطاونا لونكادرومون تاع واحد ولا 1 سور 2 يكراك موان زار، عطاونا راه ابارتي لانترفال فيرمي موان زان سور 2 زيرو، وعطاونا واحد بسي. شنو هي بسي؟ هذه كتقرا بسي، عطاونا هذه هي الفورميل تاعها. في لا كيسيون ا قالوا لنا نمونطريو بان يكراك راه سوبيريور ايكال من 1 و انفيريور ايكال من 2. دونك غنمشي نحاول نستعمل شي حاجه فيها ايكراك. ها هي هذه هي اللي غنستعمل. montrons que نحاول نمونطري بان y راه كومبري او ايكال بين 1 و 2. مزيان، قلنا شنو عندنا في ليكزيرسيس؟ عندنا بان واحد ولا 1 سور 2 y موان زان، هاد لي ليمون كامل، هاد لو نومبر كامل ابارتيان لانترفال فيرمي موان زان سور 2 زيرو. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هاد لي ليمون هذا راه كومبري او ايكال بين هاد الكونتيتي وهاد. هاد لي ليمون ها هو او زيرو ها هو. وعلاش قلت هنا او ايكال؟ حيت لانترفال فيرمي. يلا اشنو غندير دابا باش نلقى لونكادرومون تاع ايكغيك؟ اول حاجه خصني نحيد ديك 1، خصني نحيد ديك موان زا. دونك غنحاول ناجوتي في هاد لي مومبر بثلاثه، غادي ناجوتي 1. دونك عطينا 1 موان 1 سور 2، انا زدت واحد. اشنا هو لو سين تاع هاد الان هذا؟ راه هي بلوس، غير ما كتبتهاش بلوس 1. مزيان، انا عاوتاني غناجوتي. دونك اجوتيت هنا 1 و اجوتيت هنا 1، خصني ناجوتيها حتى هنا. مزيان، 1 موان 1 دومي راه هي 1 دومي. هاد موان زا راه اجوتيت 1، اجوتيت لوبوزي تاع موان زا باش تسامبليفيا. مزيان، يلا اشنو غندير دابا باش نحيد ديك 1 سور 2؟ دونك غنملتيبلي هاد لينيغاليتي كامله في 2. واش غنغير لوردر؟ لا. علاش؟ لان 2 راهي تنغيال ستريكتومون بوزيتيف. علاش ما غيرتش لوردر؟ حيت جوج راه غيال ستريكتومون بوزيتيف. غتمشي هاد 2 مع 2 غتبقى لنا 1، تمشي هاد 2 مع 2 غتبقى لنا يكراك، و 2 فوا 1 راه هي 2. دونك انا مونطريتهاش. هادي هي لا كيسيون لا كيسيون بي. في لا كيسيون بي قالوا لنا اونكادري اكس كاري y كاري 3 اكس اي 3 y. مزيان، نمشي نبدا بديك اكس كاري. انكادرون اكس او كاري. قلنا عندنا في لي دوني بان اكس راه ابارتيان لانترفال فيرمي موان زان 3. الوغ اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس كومبري او ايكال. علاش درت هنا او ايكال او ايكال؟ حيت هنا هاد لي بورن راه لانترفال فيرمي فيهم. مزيان، شنو كتعني هاد؟ واش نقدر دابا ندير لونكادرومون ديريكت تاع اكس او كاري؟ لا، ما يمكنش نديرها ديريكت. ما يمكنش ندير هنا او كاري وهنا او كاري وهنا او كاري. علاش؟ لان هاد موان زا راه نيجاتيف وهاد 3 راه بوزيتيف. دونك شنو غندير؟ غنمشي نفرق. تبعوا معايا شنو غندير. نسيبوزي بان موان زان كاين هنا و 3 كاين هنا. دونك دابا الاكس فين كاين؟ كاين الزيرو بيناتهم ياك. دونك الاكس
الاكس، هذا الاكس هذا يقدر يكون هنا، يقدر يكون بين موان زيرو وزيرو، او لا يقدر يكون هنا. ردوا البال راه ما يمكنش يكون هنا اي هنا، دونك ما غاديش ندير اي، حيت هذا الاكس هذا ما يقدرش يكون هنا فهنا وهنا، لا غادي يكون يا هنا وغادي يكون هنا. دونك اش كتعني هاد؟ كتعني بان اكس غادي يكون بين موان زيرو وزيرو، ها هي، و غادي يكون من زيرو ل 3. هادي اكس من زيرو ل 3. مزيان. الوغ ردوا معايا دابا لهنايا كاع هاد لي زيليمون اللي كاينين هنا راه سون نيجاتيف. دوكا شنو غندير؟ غنرفع او كاري هنا، نقدر دابا ندير او كاري ديريكت، غندير هنا او كاري وهنا او كاري وهنا او كاري، ولكن خصني نغير لوردر. علاش؟ لان هادشي كامل عندي نيجاتيف. دوك هنا غنخلي انا او كاري، ما انا ما غاديش نغير لوردر ولكن غنغير البلايص. هادي غندير ليها او كاري وغنجيبها لهنا، وهادي غندير ليها او كاري وغندير لهنا. دونك زيرو او كاري راه هي زيرو، وموان زا او كاري راه هي 1، و هنا كلشي بوزيتيف. دونك نقدر ندوز الاو كاري نيشان. غندير هنا زيرو، ما غاديش نغير لوردر، زيرو او كاري هي زيرو، و 3 او كاري راه هي 9. مزيان. الوغ اش كتعني هادي؟ كتعني هادي بان اكس كاري ابارتيان لانترفال فيرمي 0 1، و اش كتعني هادي؟ بان اكس كاري ابارتيان لانترفال فيرمي 0 9. الوغ اكس كاري ابارتيان لهاد لانترفال و ابارتيان لهاد لانترفال، بويسكو عندي هنا او. دوك اش كيعني هادشي؟ كيعني بان اكس كاري ابارتيان لينيون تاع هاد لي زانترفال. اشنو غندير دوك لي زانترفال؟ غندير ليهم لينيون. الوغ اشنو دوك اش غندير هنا؟ غادي نمشي نحسب اشنا هو هاد لينيون هذا. دونك ها هي اكس كاري، ها هي ابارتيان لينيون تاع لي زانترفال 0 1 0 9 هي 0 9. علاش؟ لان هاد لانترفال هذا راه يتانكلو دون هاد لانترفال هذا، راه كاين ضمن هذا. الوغ اش كتعني هادي؟ كتعني بان اكس كاري راه كومبري او ايكال. علاش او ايكال؟ حيت لقيت لانترفال فيرمي بين 0 و 9. دونك هذا هو لونكادرومون تاع اكس كاري. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم. نمشي معكم دابا لونكادرومون تاع ايكغاك كاري. بالنسبه لونكادرومون تاع ايكغاك كاري راه ساهل، ما فيه والو. encadrant y au carré. Donc, في la question, اشنو مونطرينا؟ On a مونطرينا بأن y راه compris ou égal entre 1 و 2. Alors, دونك إلا رديتو البال عندي هنا كلشي بوزيتيف، دونك غندير هنا او كاري وهنا او كاري وهنا او كاري، وما غاديش نغير لوردر. دونك واحد او كاري هي واحد، و 2 او كاري راه هي 4. دونك هذا هو لونكادرومون تاع إيكغاك كاري. مزيان. نمشي اونكادري 3 اكس. on a l'encadrement تاع x راه فايت درنا هنا، اسمحوا لي، ها هو x ابارتي لهاد لانترفال، كيعني هذا هو لونكادرومون تاع x. دونك اون نكتب هادي نيشان بلا ما نعاود ديك x ابارتي لانترفال فيرمي موان زان 3. نكتب نيشان هاد. الوغ دونك شنو غندير باش نلقى لونكادرومون تاع 3؟ دونك غنمشي لهاد لينيغاليتي كامله، غادي نملتيبليها في 3. غادي نملتيبلي في 3 وما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان 3 راه هي البوزيتيف. دونك غتعطينا موان زا في 3 اللي هي موان 3. هنا غتعطينا 3 اكس، و 3 فوا 3 راه هي 9. دونك هذا هو لونكادرومون ديريكت تاع 3 اكس. نمشي نونكادري 3 زيكري. on عندنا لونكادرومون تاع y، ولا حيت لقيناه في لا كيسيون ا. الوغ دونك بنفس الطريقه غادي نملتيبلي في 3 وما غاديش نغير لوردر. علاش؟ لان 3 راه ستريكتومون بوزيتيف. دونك 3 فوا 1 هي 3،
3 فوا إيكغيك هي، و 3 فوا 2 راه هي 6. مزيان. لا كيسيون سي. في لا كيسيون سي قالوا لنا ديتيرميني ان انكادرومون دو بسي. الا رديتو البال في لا كيسيون ما قالوش لنا ديتيرميني لونكادرومون، حيت كاينين بزاف داكشي علاش قالوا لنا ان انكادرومون. مزيان. اون بسي. شنو هي بسي؟ هي اكس كاري موا يكراك كاري بلس 3 اكس بلس 3 زيكري. دونك اول حاجه اش غندير؟ غادي نمشي نونكادري بعدا موا يكراك كاري. تبعوا معايا شنو غندير؟ اون هذا هو لونكادرومون تاع اكس كاري. وشنو هو لونكادرومون تاع إكغيك كاري؟ هو هذا. هنا شنو غنحتاجو؟ غنحتاج لونكادرومون تاع موا إكغيك كاري. دونك غنمشي هنا وغادي نملتيبليي في موانزا. دونك ملي غنملتيبليي في موانزا غنلقى موا إكغيك كاري يكومبري. ما غاديش ملتيبلييت في موانزا، خصني نغير لوردر. انا ما غاديش نغير لوردر، غنغير البلايص. دوك عطينا هنا موان 4 وهنا 1 فوا موانزا اللي هي موانزا. مزيان. لونكادرومون تاع 3 اكس اي اون لونكادرومون تاع 3 اكس هو هذا. لونكادرومون تاع 3 زيكريك هو هذا. الور دابا نقدر ندير لونكادرومون تاع هادشي. دونك اش غندير باش نلقى لونكادرومون تاع بسي؟ غادي ندير لونكادرومون تاع اكس كاري بلس لونكادرومون تاع موا إكغيك كاري بلس لونكادرومون تاع 3 اكس بلس لونكادرومون تاع 3 زيكريك. دونك هاد الشيء كامل غندير ليه لاصون. دونك غندير هنا اكس كاري بلس موا إكغيك كاري. سمحوا لي هكاكم ندير او كاري لداخل هاد بلس 3 اكس بلس 3 زيكريك يكومبري اونتر. دونك هادشي كامل غندير ليه لاصون. دونك عطينا هنا 0. دونك عطينا هنا موان 4. دونك ملي غندير لاصوم تاع هادو كاملين غتعطينا 23. دونك بسي، حيت هادشي هو بسي. ردوا البال عفاكم ديك او كاري راه ما داخلش ليها موا. بغيت نكتب زعما هاد الاو كاري راه تاع إكغيك ما داخل. هاديك الاو كاري ما مديروش على الموا. مزيان. دونك عطينا هنا موان 4 وهنا 23. دونك هذا هو ان انكادرومون تاع لو نومبر غيال بسي. قالوا لنا في لا كيسيون اون بريسيزون سون امبليتود. دونك غندير هنايا سون امبليتود اي شنو؟ ديما لومبليتود تاع شي انكادرومون هو المومبر الكبير موا المومبر الصغير. دوك عطينا 23 موان تاع القاعده مع المومبر الصغير اللي هي موان 4. مزيان. دونك هذا هو لومبليتود تاع هاد لونكادرومون تاع بسي. مزيان. نمشي معكم دابا لا كيسيون الثانيه. لا كيسيون الثانيه قالوا لنا فيريفيكو بسي كتساوي داك البرودوي. كاين اللي غيمشي ينطلق من بسي وغيحاول يفاكتوريزي غيوصل لهادشي، ولا كاين اللي غيمشي لهادي وغادي يدير ليها الديفلوبمون وغيلقى هادشي. انا شنو غندير هنا؟ الديفلوبمون ساهل. دونك غنحاول ندير معكم الميثود تاع الفاكتوريزاسيون. غنمشي نبدا من بسي. عندنا بسي هي اكس كاري موا إكغيك كاري بلس 3 اكس بلس 3 زيكريك. لاحظوا معايا بان هذه راها ايدونتيتي روماركابل. هي اكس موا إكغيك لو تو فاكتور دو اكس بلس إكغيك. وعندي هنا 3 نقدر نفاكتوريزي ب 3.
لاحظ معايا هاد الكونتيتي كاين هنا وكاين هنا، دونك غادي نفاكتوريزي بها. خبيها وشوف شحال يبقى. تبقى لك اكس مو ايكغيك بلس 3. دونك انا لقيت بان بسي تيكال اكس بلس 3. بقيت غادي من بسي توصلت لهاد الفاكتوريزاسيون هادي فوا اكس مو ايكغيك بلس 3. مزيان. قالوا لنا في لا كيسيون بي اون ديدويغ ولا دوني ان اوتر انكادرومون دو بسي. معنى اخر باش نلقى ان اوتر انكادرومون ما غاديش نستعمل هادي، ما غاديش نستعمل هاد الفورمي، غادي نستعمل هادي اللي لقيت دابا، هاد الجديده هادي. ملي غنستعمل هادي غادي نلقى واحد لونكادرومون واحد اخر. وفي لا كيسيون 3 غايقول لنا شنو هو لو ميور انكادرومون. دوك اش غندير هنا؟ نمشي ندير لونكادرومون تاع لا سون، ندير لونكادرومون تاع هاد لا ديفيرونس بلس 3 وفي الاخر ندير البرودوي. وهنا لقيت لونكادرومون تاع واحد اخر جديد تاع بسي. عندنا اكس يكومبري اونتر موان 1 و 3 و y يكومبري اونتر 1 و 2. الوغ دونك بالنسبه لا سوم راه ساهل. دونك عطينا موان 1 بلس اللي هي 0 و 3 بلس 2 اللي هي 5. مزيان. غنمشي دابا لهذا. دونك غنمشي لهادي وغنحاول نلقى بعدا. دونك باش ندير اكس مو ايكغيك، باش نلقى لونكادرومون تاع اكس مو ايكغيك راه هو اكس بلس مو ايكغيك. دونك اول حاجه نمشي بعدا نلقى لونكادرومون تاع مو ايكغيك. دونك تاع اكس غادي نحتفظ به وغنملتيبليه هنا في موان باش نلقى ديك هاد مو ايكغيك هادي، حيت ما عنديش الحق ندير هادي مو هادي مو هادي. لا، راك ملتيبليتي في واحد المو وما غيرتش لوردر. دوك عطينا موان 2 ملتيبليت في موان 0. خصني نغير لوردر. انا غنخلي لوردر ولكن غنغير البلايص بحال غيرت لوردر. الوغ اشنو غندير دابا غندير لا سوم. ملي غندير لا سوم غنلقى لا ديفيرونس اكس مو ايكغيك. شنو غندير دابا؟ غندير لا سوم. دوك عطينا هنا موان 3 وهنا غتعطينا 3 موان 1 اللي هي 2. مزيان. الوغ واش ساليت لونكادرومون؟ لا، غنمشي هنا وغادي ناجوتي 3. غادي ناجوتي 3 في هاد لي مومبر بثلاثه. ما غاديش نغير لوردر. ملي كنزيدو ولا ملي كنقصو ميم ايليمون ما كنغيروش لوردر. دوك عطينا موان 3 بلس 3 اللي هي 0. هنا اكس مو ايكغيك بلس 3 ها هي. وهنا غتعطينا 2 بلس 3 اللي هي 5. اجوتيت هنا 3 هنا 3 هنا 3 غنلقى هادشي. دونك شنو غندير دابا؟ شنو غندير لهاد لي زونكادرومون بجوج؟ غندير لهم البرودوي. واش عندي الحق ندير البرودوي؟ وي، حيت كلشي بوزيتيف عندي الحق ندير هادي في هادي هادي في هادي هادي في هادي. دونك 0 فوا 0 ها هي 0. هاد البرودوي ها هو و 5 فوا 5 راه هي 25. دو شنو هي هادي؟ هادي هي بسي. ها هي. مزيان. وشنو هو لومبليتود؟ حيت قالوا لي تما بريسيزون سون امبليتود. هاد لونكادرومون سون امبليتود شنو هو؟ هو المومبر الكبير مو المومبر الصغير اللي هي 25. قالوا لنا دابا شنو هو لو ميور انكادرومون؟ لو ميور انكادرومون هو هذاك اللي عنده لومبليتود الصغير، هو اللي عنده لومبليتود الصغير. هنا لقينا لومبليتود هو 25 وهنا لقينا 27. دونك شنو هو لونكادرومون لو ميور انكادرومون؟ ماشي هذا هو لو ميور انكادرومون. هو هذا هو اللي لقينا في لا كيسيون الثانيه، ماشي اللي لقينا في لا كيسيون الاولانيه. غنكتب هنايا. دونك غندير هنا كوم، نحاول نكومباري بين لي زومبليتود. هنايا كوم 25 est inférieur من 27. دونك قلنا لكم شنو هو لونكادرومون لو ميور انكادرومون؟ هو اللي عنده لومبليتود الصغيره. دونك ماشي هذا. الوغ دونك هاد لونكادرومون هذا غنكتب هنا لو ميور encadrement de psy.
نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم، والله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.